السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، يا هلا والله مرحبا، حياك الله في تجربة جديدة. قبل 3 شهور من اليوم بالضبط أو تزيد شوية، وقفت كل شيء. كنت أسمع عن طرق للتعامل مع الضغوط، أسمع وأقرأ وأطبق أحيانًا، لكن وصلت لنقطة فعلًا ما لي نفسي أسوي شيء. كسلان يا أخي، ما أبغى أسوي الأشياء اللي فعلًا كنت أسويها. ما توقعت إنه في يوم من الأيام راح أقول لا يا حبيبي ستوب الله يرضى عليك، وقّف شوية هدّي، ضبّط الأمور وأرجع من جديد. لكن فعلًا وصلت لهذيك النقطة، اللي متأكد منه إنه ما كانت هشاشة أو دلع، لأنه أعرف علاماتها تصير صراحة بعض الأحيان. لكن لأ، المرة هذيك كانت فعلًا غير. وأتذكر إنه كان في لحظات ماضية أكثر ضغط من هذيك الفترة، بس ما صار اللي صار وقتها. وهنا اللي حسيت إنه لا والله في شيء شوي مختلف، ها، ضبّط المضابيط وأرجع من جديد. وعشان كذا كان عنوان الفيديو زي ما أنت قاعد تشوفه الآن، فقدت الشغف. كلمة الشغف هي كلمة فضفاضة وكلمة واسعة وكل واحد مننا يفهمها بشكل معين، بس اللي أقصده في هذه الحالة هو فقدان الحماس، فقدان الرغبة إنك تفعل ما كنت تفعله سابقًا، خصوصًا بعد دوام من الكرف والضغط. وهذا بالضبط اللي صار معايا، واللي أقدر أقول لك إنه اتعلمت بالتطبيق وبالطريقة الحقيقية كيف أتعامل مع الضغوط اليومية، لإني حطيت كذا مجموعة قواعد وبدأت أمشي فيها طوال الفترة الماضية، وأقدر أقول إنه الأمور الحمد لله رجعت أفضل مما كانت عليه قبل حتى هذيك الحالة. أول خطوة كانت إنه أخدت إجازة، أصلًا هذيك الفترة كانت ماشية مع إجازة موجودة أصلًا already فمدّدتها شويتين، رجعت جدة. حيث لا ضغوط ولا تفكير ولا أعمال، خفّفت جدًا من كل شيء أشتغل عليه، وقعدت أفضى لإيش الأشياء اللي أقدر أسويها وتساعدني إنه أكمّل حياتي أكثر بنفس الشكل والإنتاجية الماضية. هدفي في هذا الفيديو إنه أشاركك هذه ال8 نقاط وكلها والله فعلًا أشياء قاعد أطبّقها في حياتي ماني قاعد أنظّر عليك، أشاركها وطبّق منها اللي فعلًا تراه مناسب، ممكن تطلع منها بواحدة، ممكن تطلع بال8 كلها، الأكيد إنه كلها تستحق التفكير وتستحق التجربة. القاعدة الأولى: أيام الأسبوع للعمل، أيام الweekend للراحة والمشاريع الشخصية. أنا كنت من الناس ولا زلت يعني لحدٍ ما أفصل كثير. وما أتوقع إنه صح إنك تفصل 100% بين دراستك وعملك وحياتك، لأنه في الأخير هم جزء من بعض، صح؟ لكن تحتاج في لحظات معينة إنك لازم تبتعد عشان ترجع أنشط. فقُلت خلاص أنا الweekend ما أشتغل لشيء له علاقة بالعمل، الweekend هو لمشاريع شخصية، لأشياء في راسي أبغى أسويها، لهوايات أبغى أسويها، ل ل لراحة باخذها، هذا الweekend. في أيام العمل فيها يحتاجني فحتمًا راح أكون موجود. تراني أشتغل مو عشان في شيء مطلوب مني إني أسويه في الweekend، بس كذا كنت أحب إنه ممكن في مهمة معينة لأ أبغى أشتغل عليها من بدري خلال الweekend، ولقيت إنه هذه من الأشياء اللي تخلّيك سهل الانحراق بسرعة، سهل الانحراق، سهل الاحتراق، يعني سهل إنك تضيع في النُص، سهل إنك تحس إنك أنت يا جماعة أنا مضغوط، طَب أنت ضغطت نفسك باختيارك، فهذا اللي كان يصير معايا. طب هل ممكن تقول لا والله طب أنا خلاص أجل بلاش أذاكر في الweekend لا يا حبيبي الله يرضى عليك. ففي لحظات عادي دراستك راح تحتاجك، عملك راح يحتاجك، لكن المهم إنك تبتعد وترجع مرة ثانية. فمن ضمن الأشياء اللي فعلًا استفدتها من هذا القرار إنه طلع مشروع مجتمع مسافة، اللي دائمًا أقوله واللي دائمًا أكرره لأنه والله سعيد فيه، وأعتقد إنك في يوم من الأيام بإذن الله تعالى راح تستفيد من هذا المشروع. الفكرة من هذا كله إنك لمن تبدأ تروق وتعطي عقلك المساحة، راح تخرج الخطط والأفكار لساحة التنفيذ، وتصير أحلامك ومشاريعك على أرض الواقع. أما القاعدة الثانية فسميتها الفلة الموزعة، وهي عكس زمان، إني كنت والله لأ والله الweekend للفلة والانبساط وأيام الأسبوع هي للعمل والأشياء الثانية. فلقيت لا والله الصح إنك تخلطها في بعض، إنه الweekend يكون في له شوية عمل على الأشياء الشخصية اللي أنت تبي تشتغل عليها، حاجة معينة تبي تتعلمها، دورة تبي تحضرها، أي شيء يخطر في بالك خارج محيط الدراسة والعمل. وفي نفس الوقت أيام الأسبوع هي فرصة إنه الواحد ينبسط فيها انبساطات كذا صغيرة، ترى هي اللي تعطيك خلينا نقول جرعة تخليك تكمل باقي الأسبوع وأنت لسه مبسوط. فما أنتظر الويكند عشان أنبسط، لا يا عمي أنبسط وأنا هنا في هذا الأسبوع. فبعد الدوام أروح كافي، أقابل شخص معين، أطلع لمكان معين، أبي أشتري دراجة إن شاء الله بكرة،
أيوه بكرة إن شاء الله باروح أشتري دراجة فخلال الأسبوع تسوي هذه النشاطات البسيطة اللي فعلًا تعطيك شعور بالسعادة والاستمتاع، وأنت لسه قاعد تعيش الأسبوع والweekend إن شاء الله كمان جايك الخير. فلا تحصر هذه هنا وهذه هنا، اخلطهم في بعض يا وحش وتعيش حياة يعني حسب تجربتي كانت جيدة صراحة. أما القاعدة الثالثة فهي بسيطة جدًا لكن ألزمت نفسي فيها، وهي إنه لازم أقابل من أحب. خلاص عندي كل أسبوع أنا حطيتها كذا من راسي كل يوم اثنين وربوع ألزم نفسي إنه أقابل والله صديق قديم، وأحرص على المقابلة وإن لم يكن فممكن اتصال، لكن المقابلة هي الأصل وهي الأهم. تجلس يا أخي عشا من هنا، غدوة من هنا، فطور من هنا، ما جربت ولا الفطور بس والله يبغى لها. كاسة قهوة من هنا، كاسة شاهي. المهم إنك تحرص إنك تقابل أحد خارج إطار العمل، أو حتى ممكن يكون صديق وزميل في العمل، لكن المهم إنه ما في شيء له علاقة بالعمل في السواليف اللي تنقال. مشاركة اهتمامات، هوايات، سواليف إنسانية يا رجل، لأنه في الأخير إحنا بني آدميين صح؟ أو إحنا بني أوادم، أو إحنا أبناء، لأ إحنا أبناء آدم. إحنا آدميين، أتوقع إنه هذا هو الجمع الصحيح. فحلوة المساحة هذه وحلو إنك تحرص عليها، مو لو صارت خير وبركة وهذا الشيء اللي كان يصير بالنسبة لي زمان، يعني تصير بس لو صارت خير وبركة، لكن الآن لأ أنا حريص عليها وأنا اللي أتواصل. خلنا نتقابل، خلنا نشوف بعض، وتراها جميلة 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 والله. أما القاعدة الرابعة فهي إن الورقة والقلم معايا على طول، لأنه صراحة من الأشياء اللي كانت توترني دائمًا إنه تيجي في بالي أفكار وما ودي إنها تطير، فماني قادر أركّز أساسًا. فالآن صار الحل بالنسبة لي سهل جدًا، أول ما تيجي في بالي فكرة خلاص تمام، أكتبها وبعدين أرجع أفكر فيها من جديد. الفكرة الطايرة العايمة اللي تخاف إنها تطير عليك تبقى زي الذبانة في راسك، تدور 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 وتغثك طول اليوم وتضغطك طول اليوم، ولا أنت اللي سجلتها، وغالبًا ما راح تستفيد منها إلا لما تبدأ تسجلها. بلس كمان زائد هذه فوق البيعة، الأفكار العظيمة ما تجي مرة واحدة ولا تجي في لحظة واحدة، هي غالبًا فكرة بدأت تافهة بعدين سجلتها بعدين فكرت فيها من جديد وطورتها وبعدين عارف، فهي تمر بمراحل. فأول ما تلقطها أنت إن شاء الله إنك عديت المرحلة الأولى، لكن تراها مي الفكرة النهائية. سجلها على جنب، ارجع لها بعدين، فكر فيها بعدين. المهم إنها ما تبقى تحوس في راسك، ولما تكون مشغول ولا تبغى تعيش يومك خلاص سجلها وانساها. أما القاعدة الخامسة فهي إنه أركز وقت الفلة، يعني سالفة إنه أتفرج مباراة وأنا على الجوال ترى هذه تقتل المتعة والله. أيوه هذه اللي تقتل المتعة. إنه أتفرج فيديو يوتيوب وأنا ماشي في السيارة فيصير بس أسمعه جيدة حلوة الأشياء اللي مو مرة رهيبة، لكن لو في شيء مرة حريص عليه لأ أرجع البيت وأشوفه يا على اللابتوب يا على الشاشة. والله عندي شاشة صراحة يعني أنبسط من جد لمن أتفرج أي شيء عليها، لأنه تعطيني تجربة كاملة، أركز، ما تشغلني، ما تطلع لي رسايل فوق، فبالتالي التركيز وقت الفلة هو اللي يعطيك فعلًا شعور الفلة الحقيقي. خليني أصور لك الشاشة اللي هذه والله في التصوير باين إنها صغيرة لكنها صراحة تبرد الخاطر والله. أما القاعدة السادسة هي 4 8 7، لا تتصل على هذا الرقم. آآ والله في بالي أقولها من أول، لكن عمومًا القاعدة هذه بكل بساطة إنه في وسط اليوم اديني كذا كم دقيقة على جنب وأجلس، خذ شهيق لمدة 4 ثواني، احبسه لمدة 7 ثواني، طلعه خلال 8 ثواني. لا دقيقة لا دقيقة أبغى أسويها مرة ثانية عشان بس أضبط لأني ما عديت. صرت أسويها غالبًا بدون ما أعد، لكن عمومًا في البداية تحتاج إنك أنت تعد، بعد كذا حتعرف إيش هي الحسبة الصحيحة. ف كرر التمرين هذا 3 أو 4 مرات ورا بعض، وكرره كمان مع الأيام كل يوم احرص إنك تسويه مرة مرتين خلال اليوم، ومن جد راح تشوف النتيجة. لا تعليق أكثر من كذا. أما القاعدة السابعة اللي فعلًا ساعدتني هو إيماني التام وقناعتي التامة إن الضغوط هي جزء من حياتي وجزء من حياتك كذلك. ممكن ما راح تخف، ممكن تزيد مع الوقت، والأكيد إنها ما راح تخلص. فإيمانك بهذا الشيء، ومثل ما سمعت من الدكتور عبد الله السباعي كلمة كانت جميلة مرة لما كان يقول إنه ترى هذه الضغوط زي العضلة،
زي لمّا تطلع وتجري نُص ساعة، تجهد شوية لكن هذا الشيء قاعد يرفع لياقتك، فمثل هذه الضغوط قاعد ترفع لياقتك اتجاه الحياة، ترفع حتى من معدل إنجازك، من إنتاجيتك، إن أجدت التعامل معاها. وجزء من تعاملك معاها إنك تؤمن إنه لا والله الضغوط تراها جزء من يومي، هي ما هي يعني هي ما هي عقاب، هي ما هي مصيبة جايتني، هي ترفع من عضلة التحمل والإنجاز والصبر على أداء المهام. وهنا أستذكر قصة الدكتورة هبة اللي ذكرتها في آخر حلقة نزلت من 1000 خطوة، إنه كانت بداية دراستها للدكتوراه قاعدة شايلة هَم وقاعدة تفكر أساسًا كيف أقدر أكمل هذه الدراسة المضغوطة رغم وجود طفلتين معاها. لتتفاجأ بخبر إنه في طفل ثالث راح ييجي في الطريق، فلك أن تتخيل إنه في قمة الضغوط تزداد ضغطًا، وبعدين تمر هذه السنوات وتكون هي الطالبة الوحيدة اللي تخرجت من اختبار الدكتوراه في هذيك السنة، وهي الأم الوحيدة اللي موجودة بين كل الدفعة، فلك أن تتخيل فعلًا كيف إنه الضغوط تصنع منك شخص مختلف، يعني زي ما يقولوا الألماس هو بدأ ترى فحم، لكن نتيجة الضغوط والاحتكاكات خرجت هذه الألماسة. فتعاملك معاها هو الحل، تعاملك مع هذه الضغوط ومحاولتك أنك تجاريها بمثل التقنيات والطرق اللي قلناها ترى هو الحل، أما الهروب منها ما راح يجيب نتيجة، وأساسًا ما حد يقدر يهرب من ضغوطه، يعني فين حتروح في الأخير؟ هي وراك وهي معاك. أما القاعدة الثامنة والأخيرة وهي الأهم وهي الأصل وهي الأساس، واللي حطيتها في الأخير حتى تكون الشيء اللي يُختم فيه، واللي لو ال8 قواعد أو ال7 كلها نسيتها، هذه ال8 لا تنساها، وهي الصلاة في وقتها. كلنا نصلي إن شاء الله، وكلنا مسلمين، وكلنا عندنا أخطاءنا وتأخيراتنا، وما أقولها يعني حتى أقول إنه لا والله أنا ال إيش أنا إمام المسلمين. لا والله الله يغفر لنا التقصير، بس لمّا تكون القاعدة في تعاملك مع أعمالك إنه أذن أوقف أصلي وارجع مرة ثانية إن شاء الله ولاحق خير، هي القاعدة الأساسية، فهنا والله كثير يعني ما باقول 3/4 الضغوط ولا باقول 90% من الضغوط، ولكن أنت راح تشوفها قدام عينك وراح تشوف بركة الوقت اللي فعلًا صار يُهدى لك، لأنه أحيانًا وهذا والله شعور يجينا، يعني هي في الأخير من النفس الأمارة في السوء، وهو حديث النفس اللي بينك وبين نفسك اللي ما ينقال أصلًا، إنه تحس كأنه الصلاة فيها ضياع وقت مثلًا، إنك والله لسه 20 دقيقة والّا نُص ساعة، لأ خلّيني أخلّص الشغلة حقتي وأروح أصلّي مرة ثانية على خير، وإذا ما صليت جماعة في المسجد خلاص يعني أصلّي هنا في البيت وصلى الله وبارك. هذا شعور ترى يجينا كلنا، ولكن لمّا تكون هذه القاعدة إنه لا والله أذن خلاص انتهى الموضوع، تقطع وتروح وتجي. القطعة هذه هي فرصة إنك أول شيء أديت فرض، أديت واجب عليك، أديت ركن من أركان الإسلام، فرصة إنك تجدد العلاقة بينك وبين الله سبحانه وتعالى، فرصة إنك كذلك ترتاح وتنفصل وترجع حتى ترجع تتصل بشكل أقوى مع عملك بإذن الله تعالى، لأنه خلاص صار عندك المساحة من الروقان والصفاء الذهني والهدوء. عمومًا أنا أقولها ترى وأنا ماني مطبقها 100% ولسه والله أيام تخبص وأيام تضبط وعلى الله بس، لكنك أنت تحطها قاعدة أمامك وتحاول وتسعى فيها، فوالله فيها النفع والخير الكثير. وأقولها لنفسي ترى قبل لا أقولها لأي أحد يعني، فخذ وخلي يعني، وخذ ما تراه مناسب لك ولحياتك. آخر شي باقوله إنه سميت هذا الفيديو عندما فقدت شغفي أو فقدان الشغف، ما أعرف إيش راح أسميه بالضبط، لكن كلمة فقدان الشغف دائمًا ترتبط بنتيجة ضغوط نفسية، أسرية، اجتماعية، عملية، ضغوط الأعمال والمهام اليومية، يحس الواحد إنه ما عندي الحماس، ما عندي القدرة، وترى هي درجات يعني ما تجيك مرة واحدة، ممكن تجيك تدريجية، ممكن تجيك فترة مع الثانية، اللي تحتاجه إنه كل يوم تحاول تتعامل مع هذه الضغوط اليومية، وبإذن الله تعالى إنه ما راح تجيك المرحلة اللي أنت تقول أوه لا خلاص مع السلامة، لأنك أنت في الأخير راح تاخذ إجازات، راح تاخذ راحة في النُص، راح تكون حريص كل يوم إنك والله توزّع لحظات الفلة، كل هذه الأشياء تساعدك إنك إيش، تضبّط وتوازن، تضبّط وتوازن، وأنت في الأخير على مركب، ممكن توشك أن تغرق أحيانًا، لكن طالما أنت دائمًا قاعد تعدّل وتوازن، فبإذن الله تعالى المركب راح يستمر وبسرعات أكبر، وأقدر أقول لك إنه نتيجة ال3 شهور الماضية الحمد لله الأمور عادت بمكاسب ولله الحمد، وإن شاء الله يا رب يكون الجاي أفضل لي ولك. أتمنى فعلًا إنه أقرأ تعليقك في هذا الفيديو، وتهمني جدًا تعليقاتكم المثرية مثل ما أثرتوها في الفيديو الماضي حق 10 أمور تركتها من حياتي، فعلًا استمتعت جدًا بالتعليقات، وأعتقد كان فيها فائدة ونفع كبير، فاكتب لي تعليقك كيف تتعامل مع ضغوطك اليومية؟ كيف تتعامل مع اللحظات اللي تشعر فيها بالضعف، اللي تشعر فيها إنك فقدت الحماس
فقدت الوقود اللي كان يغذيك طوال رحلتك، وحسيت إنه خلاص ما عاد لك نفس تسوي شيء. كيف تتعامل معاها؟ اكتب لنا تعليقك وتجربتك، وأتمنى فعلًا إنها تكون تجربة خُضتها وليس مجرد مثلًا شيء قريته، لأنه يا كثر الأشياء اللي نقراها، لكن ماذا عن الشيء اللي أنت طبقته وفرق معاك؟ نراك دائمًا وأبدًا على خير وإلى خير بإذن الله تعالى، في أمان الكريم، سلام عليكم.